السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان. اليوم ان شاء الله نشوفو ليكزارسيس نيميرو 3 في التدريب مدام الزعام بالنسبه للشابيتر الاولاني بيلون فينونسي. دونك ليكزارسيس نيميرو 3 عندنا تما concernant l'entreprise F. عندكم des informations complémentaires. من بعد في الترافاي كيقول لك présenter le bilan financier complet et condensé à partir de l'annexe 1. صافي مزيان. طبعا l'annexe 1 عندنا تما البيلون كونطابل. صافي ليكزارسيس ان عندك لاكتيف وعندك باسيف. كما كتشوف لاكتيف عندك البروت، عندك لامورتيسمون والبروفيزيون في لا دوزيام كولون، وعندك النت وعندك الباسيف عاود. طبعا الباسيف ديما لي مونطون كيكونوا ديجا معطيين لك نت. صافي دونك هنا مطلوب منا البيلون فينونسي ديتايي كوندونسي. كما كتشوفوا لا ميثود اللي كتخدم بها هي كما كنا كنخدموا بها حنايا في لاكلاس. برومييرمون جات نزلت بعد الطابلو لو كلاسمون اي دو رودريسمون، هي سماتو هنايا لو كلاسمون رودريسمون. طبعا تقدر تسميه طابلو دو بلو اي موان فاليو عاود بحال حيت هو نورمالمون الطابلو دو كلاسمون رودريسمون راه ديجا كاين واحد الطابلو اصلا اللي كنسميوه لو كلاسمون رودريسمون، يعني ملي كنكونوا كنخدموا بلا ميثود ماروكان واضح. هذيك هو الطابلو دو كلاسمون رودريسمون، ولكن هي طابلو دو بلو موان فاليو مره كتسميه طابلو دو بلو موان فاليو، مره كتسميه طابلو دو كلاسمون اي رودريسمون. دونك كما كنعرفوا اول حاجه غادي نعملوها هو ان غادي نمشيو للبيلون ديالنا وغنشوفوا واش كاينين لي زيليمون داكتيف فيكتيف ومن الاول قبل ما نبداو نقراو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. كما كنعرفوا لي زيليمون داكتيف فيكتيف ديجا درت لكم عليهم، ديجا كنا كتبناهم في لاكلاس. هما لي فري بريليمينير، بريم دو رومبورسمون، شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس او écart de conversion actif n'est pas couvert par des provisions. Ça fait que ce qu'on n'est pas couvert par des provisions. Voilà. Donc, سمحوا لي دقيقة خايلة. صافي. إذا غنمشيو للبيلون ديالنا. بالنسبة لي فري بريليمينير ما كاينينشي، ما كاينشي بريم دومبورسمون، ما كاينشي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، ما كاينشي عاود حتى هذا كاينشي حتى سمحولي كاينشي قلنا فري بريليمينير، كاينشي بريم دومبورسمون، ما كاينشي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، وما كاينشي ايكار دو كونفيرسيون اكتيف. صافي مزيان. دونك اذا puisque ما كاينش شي élément d'actif fictif، دابا غادي نمشي لي زانفورماسيون كومبليمونتير وغنشوف واش كاين شي élément اللي طلعت القيمه ديالو ولا هبطت. طبعا شي élément d'actif، هذا الطابلو هذا كنخدم فيه غير بلي éléments d'actif. مزيان. دونك premièrement valeur des terrains est estimée à 220 000 ياك. طبعا راه لي دوني تما تعطاو او ميليي دو درهم معنى. دونك فالور دو تيران هي 220. شنو غادي نعمل انا باش نعرف يعني واش القيمه ديالها طلعت ولا هبطت؟ اذا كنعاود راه دائما في لي زانفورماسيون كومبليمونتير كيتعطاو لك لي زانفورماسيون كي سون ريال. صافي يعني اللي هما ريال. صافي مزيان. دونك عندك تما الفالور دو تيران هي 220. دونك طبعا في لانفورماسيون كومبليمونتير يعني 220 هي لا فالور ريال دو تيران. صافي اولا كنقولوا لا فالور فينونسيير. واضح كما كتشوفوا هنايا كل مره شنو كتسميها هي، مره فالور ريال مره فالور فينونسيير بحال وهذه لا فالور كونطابل ولا لا فالور نت كونطابل. مزيان. دونك الفالور دو تيران اللي كتعندك في البيلون كونطابل يعني الفالور كونطابل دو تيران هي 136. ما تنساوش اننا حنا كنشوفوا في لي فالور اللي هما النت. صافي كنخدموا بالنت. مزيان. دونك طبعا كاين واحد الشونجمون في لا فالور دو تيران، دونك غنخدم بها فهاد اون فوا يكون كاين واحد الشونجمون في الفالور دو لي موبيليزاسيون ولا في الفالور دو واحد ليمون داكتيف، دونك اوتوماتيكمون غنخدم به في هاد الطابلو هذا. دونك تيران لا فالور ريال او بيان لا فالور فينونسيير هي 220 والفالور نت كونطابل هي 136. دونك بالنسبه ليكار دو ريفالواسيون باردون بالنسبه لليكار يعني غيكون عندك يا اما بلو فاليو ولا موان فاليو. صافي يعني نقدر نجي هاد الكولون هادو ما نجمعوهم في كولون واحده نسميها كما كنا كنشوفوا طبعا نعملها اجوستمون وديك الساعه نقسمها بلو فاليو موان فاليو بحال مكاين شي مشكل.
Donc l'ajustement qui sert une valeur réelle moins la valeur comptable, c'est-à-dire 220 moins 136 est égal 84. Vous savez, donc plus-value. La deuxième information complémentaire, la matériel industriel estimé à 100. Donc, كما كنعرفوا الماتيريال اندستريال هو الماتيريال et outillage. عقلوا عليها مزيان، صافي؟ خصكم تكونوا كتعرفوها أصلا. Donc, matériel et outillage estimé à 100. Donc, كيتقدر ب100. Donc, إذا هبطتي نورمالمون هذا البيلون كونطابل، شحال غتجبر تما عندك الماتيريال اوتياج؟ طبعا ما غتجبرش يسمى ماتيريال اوتياج ولا ماتيريال اندستريال، غتجبر انستالاسيون. دونك طبعا انستالاسيون يعني كيقصد لك بها انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج، صافي يعني. دونك هنا غادي نشوف ديك انستالاسيون مونطون ديالها هو 135. دونك كاين واحد شونجمون في لا فالور دو لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. دونك فالور ريال هي 100، فالور نت كونطابل هي 135. دونك 100 moins 135 est égal moins 35، c'est-à-dire moins value. صافي نيك كتبها في موان فاليو بلا ما نكتب الاشاره ديال هذيك الساعه، صافي. دونك عندك تما عاود في لانفورماسيون كيقول لك اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل ايفالوي ا 240.50. غادي نبط نتما تحت اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل، غنجبر المونطون ديالو هو 208. دونك 240.5 moins 208 est égal 32,5، c'est-à-dire plus value. صافي مزيان. Donc, بالنسبة les informations complémentaires، عندك واحد l'information concernant stock utile. stock utile معروفة ما كنخدموش به في الطابلو هنايا، صافي تندخلو نبينو. وعندك تما بريفيزيون عندك تما بروفيزيون بور ريسك، هذاك كونت الباسيف ما عنده علاقة بهذا الطابلو هذا. وعندك يعني الريزولتا كيفاش كيتفرق الريزولتا، هذاك راه كونت الباسيف ما عنده علاقة بهذا الطابلو هذا، صافي واضح ياك؟ مزيان. إذا هنا نورمالمون هي ما كانش خصها تكتب ايكارت ريفالواسيون، كان خصها تكتب توتال، صافي كان خصها تكتب توتال، ما تكتبش ايكارت ريفالواسيون. دونك كل كولون جات نزلت التوتال ديالها، بغيتي نزلها بغيتي ما تنزلهاش، المهم هو في الاخر يكون عندك ليكارت ريفالواسيون صحيح. ليكارت ريفالواسيون اولا كتكتب سوا بلو فاليو سوا موان فاليو. نقدر انا ما نجيش نكتب ايكارت ريفالواسيون هنايا، يعني نقدر نمشي نحسب بعد ليكارت شحال كيساوي. يعني دائما قلنا بلو فاليو موان فاليو، سيتادير 116,5 moins 35 كتعطيني 81,5 بوزيتيف. دونك ايماجين كتبنا ايكارت ريفالواسيون ونكتب 81.5، وديك الساعه خصني نكتبها بالزائد. يعني ملي كنقول ليكار ما عرفتش انا واش ليكار بالناقص ولا بالزائد، اولا نجي نكتب نيشان بلو فاليو نت، اولا واذا كانت بالناقص نكتب موان فاليو نت. عاوني تكون عندي مثلا نكتب هنايا موان فاليو بلا ما نكتب الناقص ديك الساعه، ما نكتبهاش بالناقص، صافي معروفه بالناقص واضح. هنا عاود بلو فاليو معروفه بالزائد، صافي. اذا بالنسبه للبريزونطاسيون الطابلو ما كاينش الفرق، عادي بحال مزيان. نمشيو دابا البيلون فينونسي. دونك البيلون فينونسي شنو غادي نعمل؟ طبعا كومبلي سيتادير ديتايي. اذا بالنسبه للفالور ايموبيليزي ولا نسميهم اكتيف ايموبيليزي ما كاينش الفرق. دونك غادي نمشي للبيلون كونطابل ديالي وغنشوف لو بروميير كونت اللي كان عندك تما هو التيران. دونك التيران غادي نجي غنزل التيران وغنطرح لراسي السؤال واش نورمالمون، طبعا ما نساوش هنايا نزيدو نكملو هاد الشارطه هيدا، هنا نكتبو مونطون هنا نكتبو مونطون. اذا بالنسبه للتيران كنطرح لراسي السؤال كنقول هاد الكونط هذا واش خدمت به في الطابلو دو بلو موان فاليو؟ بيان سور خدمت به في الطابلو دو بلو موان فاليو هو. اذا غتشوف بالي الفالور غيال ديالو سيتادير لا فالور فينونسيير هي اللي غتنزلها لي في البيلون فينونسيي ديتايي، ها هي 220 صافي. كونستركسيون خدمت بها في الطابلو دو بلو موان فاليو ما خدمناش بها، اذا غندي الفالور ديالها كما هي في البيلون كونطابل. بيان سور لا فالور نت اللي هي 900. انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج خدمت بها في الطابلو دو بلو موان فاليو، اذا عطيني الفالور فينونسيير ديالها هي 100. ها هي اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل حتى هي عاود نورمالمون خدمت بها في الطابلو دو بلو موان فاليو، لا فالور ريال ديالها كانت هي 240,50. مزيان. عندك تما ايموبيليزاسيون فينونسيير. ايموبيليزاسيون فينونسيير هذا غير تيتر وصافي، رد البال هذاك غير تيتر وصافي. اذا عندنا تما البري،
دونك البخي بالنسبه واش عطاك عليه شي انفورماسيون كومبليمونتير نورمالمون في التمرين في ليكزارسيس اوكين انفورماسيون كومبليمونتير كونسيرنون لي بري دونك غادي يدخلوا بالمونطون ديالهم اللي هو 51 مزيان كما كتلاحظوا اذا جا عطيتي بيلون كونطابل اللي عندك في ليكزارسيس لو ديرنيير كونت اللي عندك هنايا في لاكتيف ايموبيليزي هو البخي دونك واش غنشبر انا وندخل لا كلاس جديده اللي هي الفالور ديكسبلوطاسيون طبعا لا خصني نتاكد ان ما باقيش شي كونت غادي يجي وغيدخل هنا الفالور ايموبيليزي كما كنعرفوا يقدر يجي شي كونت بشي موطع اخر ويدخل الفالور ايموبيليزي دونك غادي نرجع لي زانفورماسيون كومبليمونتير وغنشوف واش كاين تما شي كونت اللي غادي يدخل لاكتيف ايموبيليزي طبعا عندك واحد لانفورماسيون كونسيرنون لو ستوك اوسي ايفالوي ا 188,50 دونك كاين واحد ستوك اوتيل كما كنعرفوا دابا صافي معروفه دائما ستوك اوتيل في بارتي ديال لاكتيف ايموبيليزي دونك غادي هنا نكتب ستوك اوتيل ها هو مزيان اذا كما كتشوفوا ستوك اوتيل ما حددتلكش ديالاش عاود لان حنا راه ديجا كانوا عندنا بزاف الانواع ديال ستوك في هذا ليكزارسيس ما علينا صافي غادي نجي نكتب ستوك اوتيل هنايا ها 188,50 مزيان اصلا هذيك هي اخر انفورماسيون كونسيرنون لاكتيف في ليكزارسيس ديالنا لي زوتر انفورماسيون كيخصو غير الباسيف اذا هنا كنعرف ان ما باقيش شي كونت اخر غيجيو غيدخل لاكتيف ايموبيليزي مزيان دونك دابا عاد نقدر ندخل الفالور ديكسبلوطاسيون صافي طبعا هي كتجي الا بغيتي تعمل تيتر كبير هنايا اكتيف سيركيلو عاد تعطيني ديك الساعه تقسمهم لي ماشي مشكل بغيتي بلا ما تكتب هاد اكتيف ا موان دان سيتادير اكتيف سيركيلو اجيني نكتب فالور ديكسبلوطاسيون دونك فالور ديكسبلوطاسيون كما كنعرفوا هنا كيكونوا غير لي ستوك واضح اذا مشيتي بيلون كونطابل ديالك غتشوف لي ستوك اللي كانوا عندك تما عندك الماتير بروميير كونسومابل 22 عندك اون كور دو برودكسيون en cours de production pardon هنايا شحال كانوا عندنا 208 وعندك برودوي فيني 768 ها هي لاحظتي كتباتهم كما هما لي مونطون ديالهم عاد جات لنا عملت ناقص ستوك اوتيل نزلاتو بالناقص لان ستوك اوتيل قلنا صافي خصو يتحيد من هنا لان راه ديجا دخل لاكتيف ايموبيليزي واضح مزيان دونك هنايا ستوك اوتيل قلنا نزلنا بالناقص ناقص 158.50 كنتي تقدر تجي مثلا تعطيهم لها كاملين تجمعهم لها في سطر واحد تكتب لها غير ستوك اس على فان طبعا وتجمع لي مونطون ديالهم كاملين ونقص منهم ستوك اوتيل ولكن من الاحسن تخدموا بهاد لا ميثود هادي واضح من الاحسن تخدموا هيدا صافي مزيان اذا هنا في الفالور ديكسبلوطاسيون في هاد لا كلاس طبعا ما بقاش نقول واش كاين شي كونت جديد غيدخل عندي هنايا ولا هادي راه ما يمكنش صافي اذا نيشان نقدروا ندوزو الفالور رياليزابل دونك بالنسبه للفالور رياليزابل شنو كان عندك تما كريونس كليون طبعا غادي يدخلوا كيما هما 2544.10 حيت ما عندك عليهم حتى شي انفورماسيون كومبليمونتير اوتر كريونس هي نفس الشيء عاود 109 هنايا عاود 21 باردون هنايا عاود 91.33 وهنايا 25 صافي aucune information concernant هاد لي كونط هادوما هانتوما كيما كتشوفوا شارج كونستاتي دافونس عاود aucune information ماشي بحال اكزارسيس 2 اللي تشنا هاداك النهار صافي دونك بالنسبه واش غيدخل شي كونت جديد هنايا ولا لا راه ما كاينش صافي راه كاع لي زانفورماسيون اللي كيخصوا لاكتيف خدمنا بهم واضح عندك تما ثلاثه الاولى كيخصوا البلو اي موان فالو خدمتي بهم في الطابلو دو بلو اي موان فالو عندك ستوك اوتيل راه ديجا خدمتي به صافي اللي باقي كيخصو الباسيف اذا ما كاينش شي كونت جديد غيدخل الفالور رياليزابل بالنسبه للفالور ديسپونيبل ميم شوز عاود ما كاينش شي كونت جديد غيدخل هنايا دونك غنكتب هنا ديسپونيبيليتي كيما عطاتها لي هي غنعمل 215 بالنسبه طبعا هنايا الا لاحظتوا هنايا التوتال هي جات عملت التوتال لاكتيف ايموبيليزي وجات عملت التوتال الثاني يعني هادوما كاملين دونك سيدي ماشي اوبليجي باش انك تنزل ديك لي توتو اصلا واضح بلا ما نعملهم كاع حيت راه انت ديجا غتجي غتنزل البيلون فينونسي كوندونسي دونك هنا التوتال جينيرال غيكون هو 5493.93 طبعا انا ما عاودتش الصراحه حسبت داك لي مونطون ما نعرف يقدر يكون كاين تما شي رقم ماشي هو هذاك ولا شي حاجه ما نعرف دونك نتوما اصلا غتعاودوا تخدموه صافي مزيان كي كنظن غيكون داكشي هو هذا علينا اذا دابا نقدروا نمشيو للباسيف دونك باسيف كان عندك تما كابيتال هو 300000 باردون 300 يعني راه ديجا خدمت او ميليي كما عندها تما في ليكزارسيس بالنسبه
من الغيزاف كما كتشوفوا. طبعا انا كنت كنقول لكم نزل لي كابيتال مباشره موراه نزل لي ليكار، يعني ديك بلو فاليو اللي كانت عندك في الطابلو دو بلو اي موان فاليو، غير باش ما تنساش. اما المهم هو داخله لي في الكابيتو بروبر وصافي. اذا عندنا هنايا لي ريزيرف هذا تيتر، دونك كاين ريزيرف ليغال غيدخلوا كيما هما 20، عندك ريزيرف ستاتيوتير 600، عندك ريزيرف ريغلومونتير باردون ولا ريغلومونتي كنقولوا لهم بحال دونك هما 25. وكاين تما لو ريزولتا. دونك طبعا لو ريزولتا هنايا خصك يعني ترد البال، كاين واحد لافورماسيون كونسيرنون لو ريزولتا كيقول لك اون بريفوا لا ريبارتيسيون دو بينيفيس سويفونت، يعني البينيفيس هو الريزولتا، ها كيفاش غادي تفرق. ديستريبيسيون اوز اكسيونير 142,23، يعني ها شحال غنعطيو لي زاكسيونير، شحال غنعطيو لي زاسوسي صافي، شحال غنوزعو يعني الديفيدوند 142.23، واللي غيبقى لك في الريزيرف يعني الريزولتا اللي غيبقى للشركه هو 64.20. دونك هنا في الريزولتا غنكتب 64.20 صافي. وديك الساعه ما تنساش لي كارت دو ريفالواسيون على حسب كيما سميتي نتينا في الطابلو الاولاني، ها هو كان عندنا هنايا بلو فاليو نت 81.5 صافي. هيا جينا وزناها هنايا مزيان. دونك واش كاين شي اوتر كونت غيدخل هنايا في الكابيتو بروبر. غنمشي نقرا بقى تما واحد لانفورماسيون كونسيرنون الباسيف، كيقول لك بلي لا بروفيزيون بور ريسك كوريسبون à un litige dont le dénouement est prévu dans 3 mois. Donc هنا كيقول لك بلي provision pour litige pardon كيقول لك بلي provision pour risque يعني هادي هنايا provision في كانت عندنا حنايا كانت عندنا في provision pour risque عندك تما في هذا في الديت انو ان مويان تيرم. اذا مشيتو غتجبروها تما صافي. وكاين واحد القضيه تما، كاين واحد لافوت تما خصكم نردوا لها البال في داك البيلون كونطابل. كاين ديك اونبران دون 49.4 امون دان نو، هذيك خصكم تردوا لها البال. هذيك راه اصلا ماشي تكون في كابيتو بروب، كنهضر دابا على التمرين في البيلون كونطابل اللي تعطى لكم في التمرين. هذيك راه خصها تكون مع ديك البروفيزيون بور ريسك ايشاج، واضح؟ مع ديك البروفيزيون بور ريسك ايشاج خصها تكون تما معنينا. اذا بالنسبه قلنا دابا لافورماسيون بروفيزيون هذيك اش كيقول لك زعما، كيقول لك بلي ديك بروفيزيون بور ريسك ياك كتخص واحد الليتيج، عندنا شي صداع مع شي واحد دون لو دينومون. نسمع لو دينومون يعني النهايه ديالو، يعني هاد البروفيزيون النهايه ديالها غتكون من دابا 3 شهور. ديك البروفيزيون تينا في كانت عندك بروفيزيون بور ريسك كانت عندك داخله مع لي ديت انو اي مويان تيرم، لان لي ديت ا كور تيرم وديك البارتي ديال لي ديت اللي عندك تما في التمرين في البيلو. اذا مادام هي داخله في لي ديت انو اي مويان تيرم وديك الريسك ديالها كيخرج دابا يعني غيتسالم دابا 3 شهور، اذا واش بقات عندها واحد الكاركتير دو بلوس دان نو؟ طبعا لا، اذا خصها تهبط الديت ا كور تيرم. طبعا هاد لافورماسيون ما عندها حتى شي علاقه مع الكابيتو بروبر. اذا هنا كنعرف انه ما باقيش شي كونط غيدخل من الكابيتو بروبر. دابا عاد نقدر ندخل ديت انو اي مويان تيرم. دونك ما تنساش عندك تما اونبران اي ديت فينونسيير. اونبران اي ديت فينونسيير رد البال راه عندك تما واحد لافورماسيون في وسط البيلون قدام اونبران كيقول لك دون دي او ان تي، يعني في وسط ديك هاد لونبران ديال المونطون ديالو 1190 راه كاين تما واحد 49.4 اموان دان نو. اذا خصك تحيدها، يعني هنا كيفاش عملنا حسبنا 1140.60 جبرنا ديك 1190 ونقصنا منها 49.4 حيت هذيك اكور تيرم ما خصهاش تدخل هنايا. دونك غتبقى لي 1140.60 او بيان 0.6 صافي مزيان. طبعا بروفيزيون بور شارج كانت عندك 328.4 بقات هي نيسه تما ولكن بروفيزيون بور ريسك لاحظتي ما دخلتش هنا في ديت انو اي مويان تيرم. علاش؟ لان قال لك بلي ديك الريسك ديالها راه غيتسالم دابا 3 شهور، اذا رجع عندها واحد لو كاركتير دو موان دان نو، اذا غتدخل هنايا غتدخل تحت مزيان. اذا دابا نمشيو نشوفوا لي ديت ا موان دان نو سيتادير لي ديت ا كورتار. اون بران هي راه حتى هذيك اللي كتكون اللي كيكونوا غيدخلوا جدادين كتبدا بهم من الاول ماشي مشكل بحال المهم تحافظ لنا البرانسيب لو كلاسمون ونغودغيسمون بحال دخلتيهم لي هنا بحال نسيهم في الوسط بحال
صافي. اذا اون بران ا موان دان نو، ما تنساش ديك الطريف ديال لومبران اللي قلنا يعني ا موان دان نو، ديك 49.40 ها هي. بروفيزيون بور ريسك كامله قلنا يعني غتسالم دابا 3 شهور، اذا جا عندها واحد لو كاركتير دو موان دان نو ها هي 6.60 كيما كانت عندك المونطون ديالها 6.60 ou bien 6.6 بحال. ما تنساليش لي ديفيدوند ا بيي ولا كنسميوها ريزولتا ديستريبيوي، ما علينا. هما الديفيدوند ديك البارتي اللي غادي تعطيها لي زاسوسي من الربح. من نسيتينا هنايا في الريزولتا ماشي ناقص سي. شحال بقى لك هنا؟ شحال كان عندك الريزولتا في البيلون ديالك في الاول؟ بيلون كونطا 206.43 ياك واضح 206.43. اذا نورمالمون خليتينا غير 64.20. اذا ما تنساش انك فرقتي لي ديفيدوند على لي زاسوسي هما 142.23 صافي. وغادي نكمل لي كونط ديالي اخرين عاديين. ديت سور اشا هما لي ديت فورنيسور 2340. dette fiscale et sociale 256. Autre dette d'exercice, dette sur immobilisation, dette fiscale, هما صافي كنكتبهم كاملين بلي مونطون ديالو. Autre dette diverses, produits constatés d'avance صافي واضح. اذا صافي ما كاينش شي كونط اخر غيدخل لنا حيت راه ديجا كملنا لي زانفورماسيون ديالنا كاملين خدمنا بهم. دونك طبعا بيلون خصو يكون ايكيليبري كما كنعرفوا. صافي هنايا بيلون فينونسي كوندونسي نتوما كتعرفوه. غادي تجيو غتجمعوا لي التوتال كل كلاس صافي. حسبوا لي بورسونتاج. طبعا التوتال هذا هو نيت ولا غيكون هنايا عاود حتى هذا خصو يكون ايكيليبري لان هو نفس البيلون غير هذا اون غروند ماس وصافي. بورسونتاج طبعا التوتال ديالو خصو يكون كيساوي 100 صافي. دونك نورمالمون ليكزارسيس كيتسال هنايا، ولكن نتوما حاولوا انكم تخدموا لي راسيو. حسبوا الفون دو رولمون بوزوان فون دو رولمون تريزوري نت غادي تكومونتيوهم صافي واضح. و ديك الساعه غادي تحسبوا لي راسيو اخرين عاود باش تزيدوا تعقلوا عليهم صافي. وملي تحسبوا لي راسيو ديك الساعه صيفطوهم لي في الواتساب نشوفوا اذا كان شي واحد مثلا خصو يتاكد داك الشيء واش هو هذاك ولا شي حاجه صافي. دونك حاولوا تشوفوا الفيديو نتوما كتخدموا معايا ليكزارسيس، واللي عنده شي كيسيون ديك الساعه ينزل لي في الجروب. كنظن ليكزارسيس هذا ساهل ما فيه حتى شي حاجه. ونعرف اللي عنده شي كيسيون ديك الساعه يسقسيني في الجروب ولا هذا صافي. يلا الله يعاونكم. السلام عليكم.